السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا بخير على خير، ما يخصكم حتى خير، وعواشركم مبروكه البنات والعيالات الميمات كلشي، عواشركم مبروكين. ايوا دابا جيت لهنا غادي نصايب معكم واحد les quiches معمرين حلوين بال crème pâtissière. والمقادير عندي هنايا نص لتر ديال الحليب، جوج معالق ديال ال crème pâtissière، جوج معالق ديال سنيده. نتوما شوفوا على المذاق ديال الحلاوة اللي بغيتو. انا غادي ندير جوج واحد شوية وغادي نحركهم هما باردة، غادي نخلطهم هكا وهما باردين، عاد نديرها مع العافية باش ما ايوا غادي نحركهم بحال هكا كما كتشوفوا، نبداو بشوية ديال سنيده وداك الكريمة، وعاد ندوز نديرهم فوق البوطه. نتوما البنات بعد ما شعلت البوطه غادي انا كندير بحال هكا وكنحرك، ما تحيدوش يديكم من التحرك باش ما يتحرق لكمش في القاع. ايوا هانتوما حتى من توجد غادي نوريها لكم كي جات، ما طايبه بزاف، غير بدا الغليه طفيو عليه. من بعد ما هانتوما ها الشكل ديالو كي جا، ما تخليوش حتى يقصح. غادي نزيد فيه واحد شوية ديال النكهة ديال الليمون. انا كيعجبني البنات بالنكهه ديال الليمون ولا الحامض كي عندكم. les quiches البنات انا ما صايبتوش، غير شريتو. يبردو عاد نزينهم. انا البنات من بعد ما كملتهم خليتهم بردو شوية وغادي نزينوهم. غادي نزينهم انا بالكيوي وال fraise. البنان ما عنديش البنات، نتوما الا عندكم ديروا. nappage سخنتو غادي ندهنو nappage بوحدو، غادي ندهنها باش كيعطي داك la brillance ديالو. هانتي شتي باش كيعطي هاد la brillance.